السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعت لكم بحلقة جديدة وسهلة وسريعة بدها تعجبكم إن شاء الله وتدعونا عليها. هي شلون نساوي مناقيش بالبيت. بسم الله وصل على النبي. بدنا هلا هذا الفود بروسيسور، هذا مثل مولينكس، عرفت شلون؟ تبع الأكل. نحط له كاستين طحين، بدنا معلقة كبيرة من الخميرة ومعلقة صغيرة ملح. هلا بنخلطهم سوا في كم ثانية. نحط لهم 4 معالق كبيرة لبن كامل الدسم، ونحط معلقة كبيرة عسل ونغطي عليها ونحركها، وشوي شوي بنحط شوية مي فاترة شوي صغيرة، شوي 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 لحتى تصير عجينة معنا. يعني منيحة هيك. شايفين شلون؟ هلا بنحطها على سطح فيه طحين ونعجنها بيدينا لشي 5 دقايق. قرب علي بعدين نطها لبعيد عني. هلا بنقسمها، بنسوي كل واحدة طابة، بنحطها على سطح فيه شوية طحين ونغطيها مشمعة لشي ساعة زمان. هدول عم ينفشوا هلا العجينة. هاي الزعتر حنحط نخلطهم، معلقتين زعتر ل3 معالق زيت، هلا بنطالع وحدة العجينة بيدينا، بنمطها وبنشدها هي لحالها ترخي، بنحطها على ورق الفرن، بنحمل الفرن على 500 فرنهايت أعلى شيء يعني عندكم، ونحط حجر بيتزا على الرف التحتاني. بروس أصابعنا من نكبس على العجينة شوي، نحط عليها الزعترات، بوشنا على الفرن. طلعنا من الفرن بعد 8 دقايق. ان شاء الله جربوا، بدكم تدعونا ولا تنسونا من الشير واللايك والسبسكرايب والدعاء. اللي عنده سؤال يبعث لي على اليوتيوب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.